جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. دابو ما تتوتري أبداً، كوني قوية كتير ولا تترددي. يمكن ما بعرف إذا لازم أعمل هيك أو لا، وبجوز أختي أنجي يكون معها حق بحكيها. يعني البنات ما لازم تكون المبادرة منهم بهيك شغلات، بس تشاندي كانت عم تقول ما لازم يكون في مشكلة. أوف، وبعدين شو لازم أعمل؟ شو رح يصير؟ بس يا ريت لو تجيني إشارة لأعرف شو أعمل، كمل أو ما كمل. أوف. ما عم صدق، ما عم صدق، ما عم صدق، الأستاذ ديلان ترك لي هدية لإلي. أخيراً إجت الإشارة، أصلاً كنت بحاجتها كتير. الأستاذ ديلان عم يعبر عن مشاعره تجاهي بهالطريقة، مو معقول، أنا ما عم صدق أبداً. يلا دبجاني افتحيها بسرعة يلا. يلا بسرعة.